أصبحت كسولة جدا، فلم أعد أصنع الطعام في البيت، وكثيرا ما كان يحضر زوجي من العمل ولا يجد طعاما يأكله، فأنا لم أعد الطعام. صبر زوجي كثيرا حتى جاء اليوم الذي غضب فيه وتشاجر معي، فقلت له غاضبة: سأذهب إلى بيت أهلي ولن أعود مرة أخرى. فرد عليها هو الآخر: خيرا ما تفعلين. ورحل من البيت وأغلق الباب وراءه بقوة وعنف حتى كاد الباب أن ينخلع بيده. جلست في البيت أبكي وقلت في نفسي: كيف يتشاجر معي هكذا؟ ثم كيف لا يتحملني؟ وماذا يعني أني لم أصنع الطعام؟ لماذا يصرخ في وجهي؟ ثم جمعت أشيائي وذهبت إلى بيت أهلي، ما إن رأتني أمي والحقيبة الكبيرة في يدي حتى قالت بدون أن أتكلم: ألم أقل لك أنه لا يناسبك؟ أصابني كلام أمي حزنا على حزني، فلم أستطيع إلا أن أبكي. ثم رأيت أخي هو الآخر يقول: ماذا فعل معك هذا الخسيس؟ هل أغضبك؟ لن نصبر على ما فعله معك. كل هذا حدث وأنا لم أتكلم بكلمة واحدة، ولم أحكي لهم عما حدث بيني وبين زوجي. جلست في بيت أهلي شهرا، ولا حديث هنا سوى عن مشكلتي وما فعله زوجي معي. جميع الأهل والأقارب والجيران يقولون أن ما فعلته هو الصواب. زوجك مخطئ، كيف يتشاجر معك وكيف يعاملك مثل هذه المعاملة؟ لا بد أن تؤدبيه. أما عني فقد ندمت كثيرا لأني تركت بيتي وجئت إلى هنا، وأصبحت المشكلة الآن كبيرة بعد مضي شهرين. علمت أن زوجي سوف يحضر هنا كي يصالحني. دق قلبي فرحا وعلت الابتسامة والسرور على وجهي. وعندما جاء زوجي فوجئت بأخي ينهرني ويقول لي: ابقي هنا في حجرتك ولا تخرجي لمقابلة ذلك الخسيس، إن الأمر لن يمر هكذا بدون محاسبة. تشاجر أخي مع زوجي، ثم خرج زوجي على أثرها غاضبا وحزينا. أيد الجميع موقف أخي وقالوا: هذا هو الصواب، لا بد أن يتأدب. مضت الأيام وأنا حزينة، فأنا أريد بيتي وزوجي. أجلس هنا وأستمع إلى حديث الجميع وكأنه لا حديث في الكون سوى عن مشكلتي وما حدث معي. أخي يتحدث مع عمي عن مشكلتي، جارتنا تسأل أمي عن آخر الأخبار، أمي تتحدث في الهاتف مع صديقاتها عن مشكلتي وعن ذلك الخسيس.